ولكن دعونا في البداية نرحب بضيف حلقتنا. معنا السيد حسن الدقي أمين عام حزب الأمة الإماراتي. سيد حسن الدقي، مساء الخير وشكرا على تلبية هذه الدعوة. ماذا ترون في هذا اللقاء الحقيقة ربما الأول من نوعه بين محمد بن زايد ومحمد بن سلمان وقيادات التجمع اليمني للإصلاح في الرياض؟ هل هي بداية صفحة جديدة باعتقادك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أذكر بأن يعني الصورة بدأت قبل ذلك، فقد أيضا يعني ظهرت صورة لقاء قيادة التجمع اليمني للإصلاح مع بن سلمان ولي العهد السعودي قبيل مقتل علي عبد الله صالح بأيام قليلة. وهذه الصورة الثانية الآن التي تجمع بن سلمان وبن زايد مع قيادة التجمع اليمني للإصلاح. إذا كان لنا أن نعنون يعني أو نضع عنوان لما يحدث، فهو أنه هناك تغير في المعادلة الاستراتيجية التي تتشكل من بعد عسكري وبعد أمني أو مسار عسكري ومسار أمني، تغير خطير جدا في الخليج. ولكن للأسف هذا التغير يصب لصالح إيران نتيجة لتقدم الحوثي. الحوثي انتقل الآن إلى مرحلة أخرى من مراحل السيطرة الإيرانية على اليمن، وبالتالي تهديد الجزيرة العربية يعني كلها. هذا ما يمكن أن نقوله كعنوان وكمقدمة. إذن وكأن البلدين سيد الدقي، وكأن السعودية والإمارات عندما أحسوا بالغرق مدوا أيديهم إلى عدو الأمس الإخوان لإنقاذهم من هذه الورطة. ألا يبدو الأمر كذلك؟ نعم بلا شك، نحن واضح الصورة، لأنه لم يضحي يعني بن زايد بما عمله يعني من إسفاف ومن عداء يكاد يتفوق على العداء اليهودي طوال يعني منذ أن بدأت الثورة العربية المباركة، وهو يقود حملة الثورة المضادة، واتخذ شيطنة الإخوان السحر الذي يمارس به هذه يعني الثورة المضادة. لا يمكن أن يضحي محمد بن زايد بصورته التي بناها طوال 7 سنين الآن بظهوره العلني الواضح هو وبن سلمان مع قيادة التجمع اليمني للإصلاح. نحن أمام انكسار خطير جدا استراتيجي كما قلت في اليمن، ويوشك أن المعادلة تذهب إلى منطقة خطيرة، ويوشك أن نرى عدد قتلى من الجيش السعودي والجيش الإماراتي يرتفع بمعدل خطير يعني جدا. لكننا إذا عدنا بالذاكرة إلى طبيعة الفلول، ويمكن أن نسميه بفلول النظام الخليجي. النظام الخليجي لم يعد له وجود الآن، كما أننا أمام فلول النظام العربي منذ سقوط حسني مبارك، نحن الآن أمام فلول النظام الخليجي أو التعاون الخليجي بعد أن افتعل بن زايد وبن سلمان قضية قطر وحصار قطر. هذا النظام أو النظام الخليجي فيه فيروسات دائمة أو جينات وراثية دائمة. بدأت هذه الجينات الوراثية بالتدخل الخطير جدا الذي مارسوه على الثورة اليمنية بمبادرة الخليجية، والتي للأسف قبلتها نخب يعني اليمن واعتبرتها حبل انصاف، بينما هي كانت في الحقيقة زيادة إغراق للساحة اليمنية. فنحن أمام محصلة قادتها المبادرة الخليجية. فالآن نحن أمام مشهد يمكن أن يغير هذه المعادلة بهذا يعني التدخل الجديد أو هذا التغيير في الشكل الجديد. هذا بحاجة إلى بحث دقيق. طيب سيد الدقي، يعني باعتقادك التجمع اليمني للإصلاح إذا تجاوب بشكل إيجابي مع هذه الأيدي الممدودة، بإمكانه أن يشكل فارق في الجبهة وفي الميدان، وتنقلب ربما ينقلب هذا الانكسار الذي وصفته منذ قليل، وهذه ربما الانتكاسات في المعارك ربما تنقلب إلى انتصارات؟ يعني هذه اللحظة هي لحظة استراتيجية منتظرة في كل الساحات الثورية العربية، وهي أنه لا يمكن قيادة الصراع وإدارة المعارك أمام المشاريع العالمية التي تتقاسم النفوذ في المنطقة، والتي فوضت إيران للقيام بهذا الدور المتقدم. لا يمكن مواجهته إلا بالاستناد إلى المستوى يعني الشعبي وأهل البلد بغض النظر عن تصنيفهم وعن مكوناتهم. لكنه الإصلاح أمام اختبار خطير جدا، فهو قد فشل الحقيقة. يعني يوسفني أن أقول أن التجمع اليمني للإصلاح قد فشل في قراءة المستقبل وقراءة المبادرة الخليجية. فهل سيقع في نفس الحفرة الآن التي حفرت له يعني من قبل؟ أظن
الشعب اليمني هو الكفيل بإدارة المعركة. إذا الشعب اليمني تقدم إلى منطقة رقابة يعني وثيقة وواسعة وشاملة على أداء نخبه، وولد مشروعا حقيقيا لصالح اليمن لا يمثله استقطاب بجهة من الجهات الخارجية، حينئذ ستوضع هذه النخب سواء كان تجمع اليمن للإصلاح أو القبائل اليمنية المباركة في اليمن، حينئذ ستضع نفسها على الطريق الاستراتيجي الصحيح والتغيير يعني الصحيح. فلا يعول الحقيقة على هذه التدخلات ولا على المبعوث الدولي في أن يحدث نقلة حقيقية. نحن أمام إدانة للأزمة في اليمن وإغراق اليمن في أزماتها، وهذا منتهى لصالح أمريكا ثم لصالح إيران اللتان انتهتا يعني ووضعتا تفاهم كامل بينهما في الاتفاق النووي. طيب يعني أختم معك سيد الدقي بنظرة ربما أكثر أبعد يعني في هذه المعركة التي قلت الآن أنها ربما ستشهد يعني تأزم وطول وقت أيضا. يعني منذ فترة كانت الشرعية تتحدث بأنها أعطت الأوامر لقواتها للتقدم إلى صنعاء، لكن الحوثيين أيضا بدهائهم هناك حديث عن محاولة لاستلطاف ربما وإعادة المياه إلى مجاريها مع ما تبقى من قيادات المؤتمر الشعبي في داخل صنعاء. إذن الآن الحوثيين يمدون أيديهم إلى المؤتمر أو ما تبقى من المؤتمر داخل صنعاء، والتحالف العربي يمد أيديه إلى التجمع اليمني للإصلاح. هل نحن أمام الآن إعادة تشكيل التحالفات وأمام طبعا في انتظار معركة الحسم ربما؟ يعني الشرعية اليمنية أين هي؟ الشرعية هذا مصطلح تم اللعب به والتلاعب يعني به، واتخذ مجرد تكة حتى يتدخل بن سلمان وبن زايد في الشأن اليمني ويفقد الشعب اليمني أخطر ما عنده وهو سيادته وتقرير مصيره، وبالتالي أصبح اليمن ساحة يقدر فيها الشهداء ولكن ليس لها قيادة حقيقية يعني تمثل يعني وجودها. فالشرعية قد قضي عليها. كيف يمكن أن تكون الشرعية هي عبارة عن حلول لعلي عبد الله صالح؟ فالمنطقة تذهب الآن إلى إعادة اصطفاف، لكن هذا إعادة الاصطفاف إذا لم يكن للشعب اليمني يعني رؤية حقيقية ومشروع سياسي حقيقي لإدارة هذه المرحلة، وإلا يمكن أن نشهد أيضا اختلالات يعني جديدة. نحن أمام معركة طويلة المدى، أمام مشروع إيراني يعني يقضم المنطقة بتأودة وبهدوء وبتفاهم مع المنظومة الدولية، وعليه فإن هذا لا يقابل بمثل هذه الألعاب وهذا السفه. هذا السفه في إدارة يعني المنطقة وحرمان اليمنيين من قواهم الحقيقية ووضع خطوط حمراء على القبائل وعلى تجمع اليمن للإصلاح وعلى التجمعات السلفية المباركة في اليمن. هذا السفه الذي قاده محمد بن سلمان محمد بن زايد أوصل اليمن إلى ما نحن عليه، بل باتت الجزيرة العربية كلها مهددة نتيجة لهذا. السيد حسن الدقي أمين عام حزب الأمة الإماراتي، نشكرك جزيل الشكر على هذه المشاركة. إذن لنرى طبعا